عليكم الحباب، معاكم رمزي اير كيما العادة. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. juste هذا الفيديو شغل دخلت درك للفيسبوك لقيتهم بعث لي des messages وفي les commentaires في la page تاعي تاع فيسبوك على الاغنية الجديدة تاع ورده سروالي سروالي، هضروا فيه عدياني ولا ما على باليش انا حاجة كيما هكا. alors نذكركم في الفيديو اللي فات واش قلت، لا علاقة بالدين، شغل الدين في جهة وهما في جهة، شغل ربي يقول هذا الحرام وهذا الحلال، هما يروحوا للحرام ويقول لك هذا حلال، ما على بالهمش. سروالي سروالي حضروا في عدياني، سروالي على جهة. et voilà، يعني هاد الناس هادو اللي راكم تشوفوا فيهم الشابة ورده ولا الشابة زبله هادي، يعني يبقاو كيما هكا. هادو الناس هادو يبقاو كيما هكا، شغل هادو يديروا les vidéos ولا يديروا هاد الصوالح الفو في الفو، العالم كامل ينتقدهم وهما يشوفوا فيه باللي هذا هو ال geste اللي راهم يديروا فيه. يسمى ما عندك واش تهدر وما عندك واش تقول، هادو يبقاو كيما هكا حتى نهار اللي تديهم الموت، parce que لو كان جاو يتكاكاو غير من الموت اللي صارت قدامهم، غير من الموات، يعني les artistes ولا الفنانين ولا اللي كانوا يغنوا بكري. قالوا جهة وجهه، قالوا راح مقطع، خلوا قلبه يتقطع. نقول لهم ربي يهديكم ان شاء الله، ان شاء الله يتكاكاو قبل ما يفوت الاوان. alors الحباب، juste كانت هذه النقطة اللي حبيت نهضر عليها. ما تنساش اذا عجبك la vidéo دير j'aime و partager الفيديو، وما تنساش ثاني t'abonner وتشعل هذيك la cloche باش يلحقك اي جديد. كان معاكم رمزي AR، يعيطوا لي سبيطار. سلام.